Bonjour, bonsoir, au revoir. توحشتوني؟ بالي بلي توحشتوني، بصح شتي هاد الخطرة زعما راني essayé نجيب زعما هكا راسي وما نحبش les vlogs. اليوم غادي ندير لكم mini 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 vlog. راني رايحة نشري لكم شوية سلعه، وراه عندي واحد les commandes، راني باغية نجيب هذيك la commande اللي عندي. ايوا نديكم معايا تشوفوا السلعة اللي راه كاينه واش ما كانش. بغيت نوريكم الجو كيفاش راه داير في اسطنبول. كاين البرد بصح tellement نتمشى قبيلة انا نتمشى، alors شوية عرقت وتمشي، يعني سخنت. المهم الغاشي راه الجو البرد، بصح ماشي داك البرد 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 اللي فيه احمر، la preuve اللي فيه معاش احمر. ايوا صحيح. المهم بقاو معايا، غادي نمشيو نجيبو السلعة ليامور باش نشوفو يامور لا سمح لنا هاد الخطرة ولا لا. كيفاش راه؟ ها هو الجامع اللي توحد، جامع بيازيد. المهم برد راه الذهب، قلبي صغير لا يتحمل. ماشي غير هاد ال modèle، déjà راكم شفتوهم. شوفوا عاود هادو، غادي نوري لكم كاع واش كاين السلعة جديدة. هادوك شانيل خرجوا جدد صافي. ما هو la couleur اللي نديها انايا ليا هاد ال rose عجبني بزاف، هاد ال rose شتا الدان تاعو هذا جاي تاني شبه. شوفوا الموديل تاعهم شحال شابين. هذاك القهوي تاني شبه شانيل. هادو كاع les couleurs شابين. Alors غوتشي، هذا غوتشي مع ميو ميو. هادو تاني تاع الشتا، شوفوا هذا تاني تاع الشتا. نزيدو صح هادو بديور، هادو كارل. ها هو داك، عندي وحده متتبعه تموت على البوردو، ها داك البوردو طايح. ما غاديش نجبدهولك، سكر فيك ساره. هادوك في عندي، ها عندنا ثاني خرج موديل جديد. البنات راني باش ندير لكم Black Friday، يعني اي حاجة غادي ندير لكم عليها خاصة. هذا طومي جديد، فيه الالوان، فيه les couleurs. هادو بالونسياغا ثاني تاع المشتى. هذا صح تاع كيما مضاري. هادو جاك ماوس. هذا برادا خرج جديد، هذا تاهو شبع. هادو غير صغيورين، غير صغيورين، يهبل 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 يهبل، يحمق يا عمري، يهبل صغيورين. هذا يا عمرو كان تديهولي هي فيكتوريا سيكريت ثاني، هذا شباب بزاف فيكتوريا سيكريت. زيدو هادو normalement كانوا كاينين، بصح معليش نزيد نوري لكم هكا غير بشوية. شوفوا اي حاجة عجبتكم ديروا لها screen وبعثوه لي نجيبوه لكم الا كان عندي في الحانوت، d'accord. الا ما كانش عندي ندير لكم la commande. ما نقدرش نفوتك، حتى كنت خارجه عاود قلت ما نخليولهاش في خاطرها. شوفوا هو جاي foncé ما جايش، بصح بالي كان جا mat خير. حتى هذا هو جاي شباب كارل، تي تبغي كارل و confortable شباب بزاف. شوفي الخياطة نتاعه، شوفي حلك تموت على البوردو كارل. البوردو فيه السبته تاعه، الصمطه كما تقولي نتيا لداخل ثاني كاتبين فيه موتشينو. على بالكم راني شايفته كارل هو موتشينو. ويلي شرطه. المهم شتو كارل شباب عجبكم؟ انا راني مصبحه بكري، مين راني مصبحه بكري وني متقهويه. تقولوا مانيش متقهويه، موتشينو كاتبين قد سخط قريت هكا. حسن عاوني stress ومشاكل وحس وما عارفين. الحمد لله على السلامة، الحمد لله يا حبي، الحمد لله. المهم غادي نوري لكم les ceintures. المهم بقاو معايا وين ما نمشي. كانت عندي commande غادي نصور لكم على قد ما نقدر. شحال ما ديتكمش معايا اليوم ما غادي ندير، غادي نديكم معايا. OK. شوفوا جماعة les ceintures، les modèles اللي كاينين كاع les marques. اي موديل نتوما يعجبكم وفي خاطركم صوروه لي الى لقيتوه هنايا. d'accord، غادي ن essayer نوري لكم كاع واش كاين باش تختاروا. كاين كاع les marques بلا ستراس، بلا ستراس، بلا sans strass، Chanel، Gucci، Calvin Klein، كلشي، Louis Vuitton. شوفوا نوري لكم كل شيء باش تشوفوا. ثاني تبغيوها بالكتبه، تبغيو غير اللوغو، كش ما تبغيو. تبغيوها رقيقه، تبغيوها خشينه، تبغيوها كبيرة، كش ما تبغيو. كيما هكذا هادو كبار، هادي السمطه تاعها كبيرة، شوفوا كبيرة بزاف. هادو يجيو مع les robes، هادو اللي يجيو مع les robes كاع راهم كبار. شوفوا هادي Yves Saint Laurent، هادو تاني شانيل، هادي Moschino اللي ولات تاع Karl، Christian Dior. هادو كاع كبار تاع les robes. نقربكم باش يبان لكم عريضة. هادو صحا les broches، اللي بغي les broches. وهادو لا، هادو ركاك تاع السروال اللي كيما عندي انا. وهادو homme و femme، اللي تبغي تشري راجلها ولا كيما هادوك femme homme، ça homme و femme يعني unisexe. ها هادي تاني عندي وحده كيفها، بعت منهم بزاف هادو Yves Saint Laurent. هادي Louis Vuitton جديدة. غادي تخربقوا كي تشوفوا كيما هكا، على بالكم. انا كي نجي نشري خطرات ليا نبقى نقول هادي لا هادي خير، لا هادي خير، هاي هادي طامي. شوفي ها Christian Dior كاع لتحت، Kiko، Versace، كاين كاع les modèles. هذا شحال يهبل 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 يهبل، انا راه يهبل. شوفوا هادو كاع ايطال، هادو بلغاري، وهادو شوفوا ال talon تاعهم يحمقوا. شوفوا هذا Dolce Gabbana هكا تبغي talon. هذا Yves Saint Laurent، هادو راهم على mode هنايا، تبغيوها هكا ال talon تاعها اللي rouge. ريفيها راه جاية البنات، اللي تبغي تكوموندي من دروك باش يوصلها. كل حاجة راني داير لكم فيها Black Friday، كلشي. شوفوا هاد البوردو شحال شباب Yves Saint Laurent، حمق يحمق يحمق. شوفوا هذا هبلني، جاي assorti على حساب ضفاري. شوفوا الضفار راني دايرتهم léopard fraîche. شوفوا هذا هبلني، هذا boot على بالكم، هذا وين شفته؟ شوفوا يحمق يحمق يحمق. حتى هادو les simples عجبوني، les talons تاعهم هكا شباب. ال devant تاعهم نوريهولكم. هذا ثاني عجبني البنات، عجبني. انا عندي واحد كيما هكا في ال gris، بصح ال talon تاعها ماشي في Saint Laurent normal، كان هذا ما خرج هذا الموديل. شوفوا جاي هكا داخل، جاي فيه كيما هكذا. شوفوا جاي assorti مع ايك على mode، راكم عارفين. كاين كاع les couleurs وكاين البوردو. ها هو صحابي نعشق البوردو، قال لك البوردو في فرنسا راها la mode. هيا قال لك فرنسا راه كاين. ها كاين la mode trend تاع البوغدو هاد العام، هاهما هادو les couleurs. شتو هذا يقتل، هذا يوك هبل. ال Fendi هذا يحمق، عندي كيفه في ال noir وفي البيج. نبغي داك Fendi Versace هبلو. عندي شحال شبه وفيه demi، فيه ال Fendi شوفيني هبلو. وشوفوا هذا تاعي شريته ثاني ليا، يهبل يدفي حمق. فيه les couleurs، فيه هكذا bleu وفيه تاني ال marron، شابين بزاف les pantoufles. شوفوا هادوم يخرجوا عندنا هنا في تركيا يخرجوا بيهم. هذا ال couleur الاخر اللي قلت لكم عليه جاي باج. شوفوا كاع جماعة غادي ندير لكم براك فريدات. هادو البنات شوفوا هذا ال blanc، هذا ثاني يهبلوا. شوفوا هذا فيرساتشي، شوفوا هذا ثاني يهبل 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 حمق. ال talon تاعي ثاني شباب بزاف. شوفوا هذا Louis Vuitton demi، هذا شانيل. شوفوا البنات هادو Gucci، Fendi، هذا فيرساتشي يهبل. هذا Fendi، تشوفوا ال talon تاعه شحال شبه. ها كاين كاع les pointures. شوفوا شحال شابين. هذا العشق اللي ديته انا، شوفوا الداخل شحال مقطن مع البرد اللي عندنا، هذا ما يليق. دخلوا عندي الانستغرام البنات، الانستغرام راني كل يوم partager لكم، كل يوم partager. شوف هذا bottine كيما اللي وريته لكم هو صباط. شوفوا عاود هذا كاين بزاف. شوفوا هذا راه كاين بزاف، راه كاين بزاف les modèles. وخاصني نخرج على خاطر دخلت في الليل، دخلت في النهار غادي نخرج في الليل. جماعة شوفوا جيت في النهار راني خارجه في الليل، الشتا تغرب الحالة بكري، البرد بالخف النهار يكمل بالخف. ايوا البنات يدي اخرى محمله، alors شريت صور حلي ناقصيني، زدت شوية سلعه جديدة للحانوت. ني وريت لكم بالك حاجة ما شريتهاش وعجبتكم نقدر نجيبها لكم par commande. اي حاجة كم باغينها غادي ندير لكم عليها خصم تاع Black Friday. يا جماعة profitez profitez والكبيدات profitez.